زين. خلاص ما شاء الله كبير. يعطيك العافية. حركة زاد. الله زاد. يمين بيسار. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا صوتكم فوق صوت النبي إن الذين يغضون صوتهم ولا تهجروا السلام عليكم وذكروا الجاهلين هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله يزال الله يزال. حركة زاد. حركة سيد. الله يزال الله يزال. لا توقف استعجل.